السلام عليكم، اهلا وسهلا بالزوينات ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ كي غادي مع رمضان؟ تبارك الله. هاد العام هذا دايز طاير. وكي دايرين مع الاجواء عندكم شي صهد، عندكم شي برد، عندكم شي شتيوات؟ الجو راه كيلعب دور كبير مع الصيام. المهم الله يحسن العوال. ملي كيكون مثلا في شي بلاد هكا اللي الجو ديالها سخون كتكون القضيه شويه قاصحه. حنا الحمد لله شوفوا الجو بعدا الجو يبين لكم مغمم. كانت كطيح عندنا الشتا الصباح. المهم عاوتاني دابا شويه راه تبان لكم راه هي جايه عاوتاني واحد الشتيوه تما، وكاين شويه الجو بعدا مبرد. الحمد لله دايز مزيان الحمد لله على كل حال. المهم اليوم جيت لكم عاوتاني فيديو جديد، فيديو ديال الحداقه. غادي نشارك معكم ان شاء الله جوج الوصفات كيحمقوا العشاق التحليات والعشاق الشوربات. غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الحاله او واحد، المهم غادي نسميو بحال ديسير ولا مثلا بسبوسه بكريمه. واحد البسبوسه خطيره جدا للعشاق الحامض والمذاق المنعش. وغادي نشارك معكم واحد الشوربه ديال المطاعم خطيره مع الاسرار ديالها، مع طريقه تحضيرها كتجي شي حاجه طوب. المهم ما غاديش نطول عليكم، غادي ندوزو مباشره ان شاء الله ندخلوا الكوزينه مع بعضياتنا. نبداو بالوصفه الاولى ان شاء الله. كمكونات الطبقه الاولى اللي غادي تكون ان شاء الله عباره على بسبوسه. غادي نحتاجو هنا واحد الكاس متوسط او كاس شاي او كاس عنبه باش نجيبو جميع القياسات مضبوطين. اول حاجه غادي نعبروا جوج كيسان عامرين ديال السميده اللي كتكون توسطه، اللي كتكون خاصه هكا بالحريشات وبالبسبوسه، هي هذه. المهم كما كتشوفوا كتكون الحبات ديالها هكا واحد شويه حرشه. المهم عندنا هنايا جوج كيسان سميده، كاس عامر ديال الحليب، نص كاس كما كتشوفوا نص كاس ديال الزيت النباتي، نص كاس ديال السكر. انا السكر حاولت نقص منه لان الطبقه الثانيه حتى هي ان شاء الله غادي تكون فيها السكر باش تجي الحلاوه هي هذيك. المهم عندنا نص كاس ديال السكر. عندي هنايا حامضه اللي تكون كبيره ولا جوج صغارين اللي كنغسلها مزيان وكنمسحها. اول حاجه كندوز كناخذ الحكاكه الرقيقه، كناخذ القشره ديالها او لوزاز ديالها ان شاء الله باش غادي نسمو به. عاد كندوز باش كنعصرها، وكما تشوفوا تقريبا عطاتني هذيك واحد ربع كاس هكا عصير الحامض. غادي نحتاج واحد الملعقه صغيره ديال خميره الحلويات او البيكين باودر، ما يعادل الكيس من وزن 8 غرام. عندنا جوج بيضات، وكذلك للتنسيم غادي نضيفوا سوا كيس واحد من سكر الفاني، او هذا استعملت هذاك الفاني بنكهه زهره البرتقال، حتى هو كيجي زوين هكا في الكيكات والبسبوسات. وندوزو ان شاء الله الطريقه. يا بسم الله. هنايا في الصينيه اش من صينيه الصح اللي غادي نخدم فيه درت هذوك جوج حبات ديال البيض. عرفتي هاد الفاني هذه ديال زهره البرتقال عرفتي فيها واحد الريحه كتحمى صراحه. المذاق ديالها كيجي زوين هكا في البسبوسات. غادي نديروا هذاك نص كاس اللي عندنا ديال السكر، وغادي نضيفوا هذاك لوزاز ديال البرتقال. عرفتي تخيلوا معايا دابا هذا الميكس هذا اللي خدامه فيه دابا انايا غادي ندوزو نخدموا البيض مزيان مع السكر. وهنا غادي ندوزو المرحله باش غادي نبداو نضيفوا هذوك السوائل. غادي نضيفوا هذاك كاس الزيت وحنايا كنحركوا ما نبقاوش نحبسوا. وغادي نضيفوا كاس ديال الحليب. اش كيعجبوني انا البسبوسات هذاك الشيء دغيا حرك ودخل الفران ما فيهم كاع تماره. غادي نضيفوا هذاك كاس ديال العصير صافي. مباشره غادي ندوز ناخذ هنايا السميده وغادي ناخذ مع ديك الخميره، غادي نخلطهم شويه مع بعضياتهم صافي. وغادي نبداو نخدموا شويه بشويه كنضيفوا في ديك السميده هكا تدريجيا. وبهذا الخليط ديالنا كيكون صباح جاهز. المهم كما تشوفوا كيكون هذا هو القوام ديالو في الاول، لانه السميده ضروري خاصنا نخليوها ترتاح تقريبا واحد 5 دقائق حتى كتشرب هذوك السوائل مزيان وكتزيد الخليط يتختر مزيان. عاد ندوزو ان شاء الله باش غادي نكملوا الوصفه. ترتاح واحد شويه. ها نتوما كما تشوفوا كيفاش كيولي داك القوام مختر. غادي ندوزو دابا ان شاء الله باش غادي نخدموه في المول. سوا ديروا هذا المول اللي كيتسمى المول العجيب المول الشهير في المغرب. المهم كاين هذا، ولا تقدروا ديروا غير مول كيك عادي سوا هكا سوا ديال الزاج اللي عندكم. تقدروا تخدموه هكا كطبقه فوق طبقه، ولا الا كنتو تخدموا بحال هكا بحال اللي كديروا بسبوسه تكون هكاك معمره بديك الحشوه. المهم انا اليوم ان شاء الله اختاريت غادي نخدموه في هنايا. اول حاجه المول كتدهنوه مزيان بالزبده وكترشوا عليه السميده وكتحيدوا بيان سور هذاك الفائض صافي باش ان شاء الله البسبوسه ديالكم ما كتلصقش. ولا تقدروا مثلا تاخذوا حتى بحال هذا الورق المطبخ هذا او ورق الفرن ورق الزبده وكنديروا مثلا انايا فوق من هذه واخا كندهنها وكلشي احتياطيا. المهم نديروا الاحتياط صافي. غادي ندوز نبدا كنعمر انا بحال هكا الوسط وهي كتبدا كتهبط هكاك على الجناب.
وهنايا ما بقى لي الا ندوز ندخل المول ديالي الفرن اللي كنكونوا ديجا مسخنينه على درجه حراره 180، ومده الطهي تقريبا كتكون ما بين 20 حتى 25 دقيقه على الاكثر. والفران دابا سخون، ندخلوها ان شاء الله. وفي هذه المرحله هذه حنايا ما غاديش نبقاو جالسين، غير نحس بها قربت طيب. غادي ندوز دابا انايا باش غادي نبدا نوجد الكريمه اللي غادي نعمروها بها. مكونات ان شاء الله الكريمه باش غادي نعمروها، غادي نحتاجو هنايا تقريبا واحد ربع لتر، كما كتشوفوا ربع لتر من الحليب. غادي نحتاجو معاه هنايا واحد الحامضه اللي كيف العاده عاوتاني باش تكون داك الحامض مركز يعني في الكريمه وكذلك في البسبوسه. غادي نحتاجو عاوتاني واحد الحامضه اللي غادي ندوزو نعصروها وناخذوا القشره ديالها. عندي هنايا بيضه وحده، عندي هنا واحد الكيس واحد من سكر الفانيلا، 4 ملاعق كبيره من سكر حبيبات او سكر سنيده، مع 4 ملاعق كبيره من البودره ديال كريم باتيسير او كريمه الحلواني البودغ. مهم الا ما كانش متوفره تقدروا ديروا النشا. انا صراحه في هذه الوصفه بالضبط كنفضل كريم باتيسير باش كتعطي واحد المذاق واعر ليها بزاف. فهنا اول حاجه غادي ندوزو ناخذ هنا واحد الكاسرونه اللي غادي نخدم فيها باش غادي نبدا ناخذ لو زيت. كركزوا لي الله يخليكم على العصاره. هاد العصاره بعدا كنحماق عليها، كنت جبتها من المغرب. تخيلوا معايا كنت خديتها يمكن بشي 7 دراهم ولا 8 دراهم. صراحه المغرب المواعن وسورتو في المعارض، او ما عرفتش دابا واش باقي المعارض في المغرب ولا لا مع الكوفيد وداكشي. المهم فين تبارك الله ايامات رمضان وداكشي كيكونوا المعارض شحال زوينين، وهكا الناس يعني مورا الصلاه وداكشي كتمشي للمعرض تبقاي دوري تقداي العيد تقداي الحويجات المويعنات خلاص كيكونوا صراحه داكشي زوين. ايوا المهم هذا العام انا عارفه بعدا راه سادين على ود هذا، ولكن ما عرفتش واش باقيين حالين يعني واش كيكونوا معارض بنهار ولا لا. واللي غادي نقولوا والله يرفع علينا هذا الوباء هذا ان شاء الله. والله الا توحشنا نرجعوا الايام العاديه اللي كنخرجوا بلا حسابات بلا والو. دابا ولا كلشي الدخلات والخرجات ديالنا بالعبار. ايوا الصبر وصافي ان شاء الله مرحله وتفوت هادشي. عصير الحامضه ديالنا حتى هو صبح جاهز. دابا غادي نرجعوا ناخذوا داك لو زيست، غادي نضيفوا عليه هذاك 4 معالق اللي عندنا ديال السكر، غادي نضيفوا ليهم كيس ديال لافاني، وغادي نزيدوا ديك حبه ديال البيض، وغادي نضيفوا ليهم هاد النشا تدريجيا. المهم غادي نحاول نخدم هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم، وحنايا في نفس الوقت كنضيفوا هذاك عصير حامضه اللي عندنا. صافي كيكون المزيج ديالنا هو هذا. المهم كنحاولوا نخدموه مزيان بالفوي باش هكا كتزربي باش ما يكونوش حتى شي تكتلات. في هذه المرحله غادي ندوزو دابا ناخذوا هذاك الحليب اللي عندنا ونضيفوه وحنا كنحركوا، وغادي نردوا المزيج كله فوق البوطه على نار اللي تكون مهيله، ما نجهدوش العافيه، وحنا كنحركوا تقريبا واحد 4 حتى 5 دقائق. ها هي صبحات جاهزه. المهم كما كتشوفوا كيفاش كيجي القوام ديالها كريمي ومخطره. وهنايا كذلك البسبوسه ها هي حتى هي بعد ما خرجتها وخرجتها غطيتها هكا بحال الفوطه او منديل ديال المطبخ باش هذاك الصهد يرجع عليها، وجينا سهله باش اننا نقلبوها. المهم كندوز اول حاجه كناخذ هكا واحد الموس، غادي ندوز هكا على الجنيبات دغيا كتقلب لينا. هنايا غير قلبتها غادي ندوزو ان شاء الله. نتوما بغيتو تسقيوها بهذاك السيروت الماء السكر ولا المهم كل واحد يعني اشنو كيفضل. انا كنفضل بعدا ندهنها غير بالحليب. المهم غادي نحيدو هذه نسيتها. هذيك الوريقه كما كتشوفوا كتسهل انه دغيا تقلب لينا من المول. غادي ندوز نحاول ندهن هكا الوسط، ندهن الجنيبات مباشره. كندوزو كنفرغوا عليها هذيك الكريمه اللي صوبنا. بتشوفوا دغيا كتعقد. والبسبوسه ديالنا دابا مابقى لنا الا نخليوها تبرد مزيان، ندخلوها الثلاجه. كما قلت لكم الا كنتو نتوما تستعملوا داك المول العادي الكيك، هاد الطبقه راه كتجي فوق منه وكتخليوها يعني حتى هي كتماسك. يعني بالنسبه للتزيين غادي نخليه هو الاخر حتى غادي نبقى نقدم. وفي هاد الوقيته هادي ما غاديش نبقاو جالسين، غادي ندوزو مباشره نتعرفوا على الوصفه الثانيه واللي هي واحد مولاتي شوربه ودايزه الكلام شي حاجه واعره بزاف كتحضر بسرعه، واهم حاجه المذاق رائع. كمكونات الشوربه ديالنا اول حاجه عندي هنا واحد 2 حبات ديال البطاطا هكا اللي متوسطين اللي دزت قطعتهم هكا على شكل صبيعات. المهم قطعوهم كما بغيتوا لان ان شاء الله راه مازال غادي تطحن يعني ما غاديش يبانوا. عندي هنا شويه ديال الفطر او شامبينيون، هذا كيبقى مكون اختياري يعني عندكم ما عندكمش. المهم اللي عارفه انا هو انه كيجي بنين بزاف هاد الشوربه هذه. عندي هنا واحد شويه ديال الكروفيت او القمرون تقريبا هكا واحد الحفينه. الا ما كانش تقدروا تعوضوا حتى هو بالدجاج، صدر الدجاج تقطعوه هكا مرصوات رقاقين، سواء القمرون سواء الدجاج سواء هكا شي فيله ديال الحوت عندكم اللي كان متوفر باش تخدموا. عندي هنايا تقريبا واحد 2 بصلات خضار هي اللي قطعتهم رقاق، واحد البصيله هكا صغيره حمراء اللي حتى هي هكا شلطتها رقيقه.
عندي هنا واحد شويه ديال الذره او المايز حتى هي تقريبا غادي نحتاجو واحد 4 معالق كبار. بالنسبه للعطريه عندي شويه الملحه، شويه البزار، شويه خلطه الاعشاب، ولا داك يعني هذوك الخلطات اللي كيتباعوا جاهزين ديال الاعشاب كيجيو زوينين في الشوربات. 2 فصوص تاع الثومه، 2 وريقات ديال الغار او ورق سيدنا موسى، 2 معالق كبار ديال الزبده. وعندي هنايا واحد تقريبا هنا غادي نستعمل غير نص علبه ديال الكريمه او القشده ديال الطبخ او هاد الكريم اكويسون. غادي ندوزو ناخذ دابا هنايا الطنجره ديالنا. غادي نحاول ندير تقريبا نحاول نحتفظ مثلا بواحد 2 مكعبات هنايا ديال الزبده، غادي نديرهم في هاد المقله اللي غادي نكونوا حاطينها حدانا، والكميه الاخرى غادي نديروه هنايا. نفس الشيء بالنسبه للبصله، غادي نحاول ندير شويه هنا وشويه غادي نحتفظ به. المهم غادي نقسموا النص بالنص. هنا نفس الشيء بالنسبه لهاد البصيله الخضاريه، غادي ناخذ شويه وشويه غادي نديرو في هذيك المقله. وكذلك هنايا بالنسبه للوريقات ديال سيدنا موسى، هادو غادي ندير وريقه هنا وغادي ندير وريقه هنا. بالنسبه كذلك هنايا هذا الثومه غادي ناخذ وحده غادي نحكها. المهم بعد غادي تعرفوا علاش غادي نقسم. حيت كتجي واحد الشوربه بواحد الطريقه اللي واعره. المهم غادي نحكو هنايا هذا الفص، والفص الاخر عاوتاني حتى هو غادي نحكو على هاد المقله هذه. المهم غادي ندوز هنايا نقلي هاد البصله مزيان مع الثومه وديك الزبده، والله على ريحه كتطلع غزاله كتشهي. المهم غادي ندوزو نقليوها وغادي نضيفو هذاك العطريه الثلاثي اللي عندنا ديال العطريه، غادي نخلطوها مزيان وغادي نضيفو ليهم هذيك البطاطا اللي عندنا. كما قلت لكم قطعوا البطاطا كما بغيتو ماشي مشكل، لان هادشي كلشي من بعد ان شاء الله غادي نطحنوه صافي. وغادي ندوزو كنكونوا حنايا موجدين ديجا الماء باش غادي نمرقو يكون مغلي ديجا مسبقا. غادي ندوزو نزيدو هاد البطاطا وغادي نخليو نسدو على الطنجره ونخليو كلشي تقريبا يطيب. واحد راكم عارفين البطاطا ما كتاخذش بزاف، تقريبا واحد 7 دقائق هكا. هنا صافي غادي ندوزو ندفعو هذيك الطنجره لديك الجهه ونقربوا لينا هاد المقله هذه اللي درنا النص بالنص. غادي ندوز هادي غادي ندوبوا بعد ديك الزبده مزيان مع هذاك البصله وغادي نشحروا فيها لهذا. المهم كما قلت لكم سواء دجاج لادان الحوت اللي عندكم، حوت بيض هكا فيليتا وتقطعوا ولا تزيدوا صافي. غادي نحاولوا نشحروا هادي مع الزبده وغادي نشحروا معاها الفطر او الشامبينيون اللي دزت بسرعه. حاولت نقطعوها كطريفات وراه كيدبل كيزيد ينزل. بغيتو تزيدوا حتى المعدنوس زيدوا، انا كما تشوفوا ما درت لا معدنوس لا والو. وان شاء الله هاد يبقى لنا هنايا غير المايس والكريمه، هادوك غادي نحتفظوا بهم حتى الاخر. هنايا بعد ما هذيك المزيج ديالنا ديال الكروفيت والفطر ها هو صباح جاهز. البطاطا حتى هي قلبتها صافي هي ولات فتيه وتسلقات. غادي ندوز اول حاجه نحيد هذيك الوريقه ديال الغار سخون سخون سخون، غادي نحاولوا نحيدوها هي اول حاجه. غادي ندوزو ناخذوا هذيك الكريمه، غادي نحاولوا نضيفوا كما قلت لكم نص ديال العلبه فقط. وغادي ناخذوا هنايا الفرماج، هذا كيبقى اختياري صراحه كيعجبني بزاف هكا شي حاجه فيها البطاطا وداك الشيء والكريمه كيعجبني الفرماج. غادي ندير هكا تقريبا واحد جوج ولا 3 المعالق هكا ديال الفرماج. وكنكونوا هنايا ديجا موجدين الطحانه ديالنا. غادي ندوزو نطحنوا مزيان البطاطا مع الفرماج والكريمه هي اول حاجه. نطحن ديك البطاطا مزيان كما كتشوفوا مع ديك الكريمه. دابا في هذه المرحله هذه فراسكم تقدروا تخليوها غير بحال هكا، يعني غير بحال هكا كتجي بنينه بنينه بزاف. دابا حنايا غادي ندوزو نديروا الاضافات. الاضافات ديالنا هو غادي نزيدوا هذاك كما قلت لكم الذره او المايز، وغادي نزيدوا هذا المزيج اللي قادينا بالكروفيت والفطر والبصيله المشحره غادي نضيفوها. وغادي ندوزو نخلطوا كلشي مزيان وغادي نعاود نشعل عليهم تقريبا واحد اش غادي نقول لكم ميم با واحد 4 دقائق غير باش هذاك كما نقولوا دوك النكهات يطلقوا في بعضيهم. الشوربه ديالنا ها هي صبحات جاهزه. شو تبارك الله ما شاء الله كتجي واحد الشوربه ها نتوما مخضره وكريميه، يعني جربوا هذه بعينيكم مغمضين وردوا عليا الخبر. اللي شربه عندكم ما يعرفوا كاع اصلا كيفاش صايبتوها. هنا بالنسبه كما تشوفوا انا كيعجبني الشوربات نقدمهم مثلا مع شي مملحات وهكا خبز مقرمال بحال هاد الكراكرز. هادو البنات اللي هنايا في كندا جبت لكم واحد الاكتشاف خطير من المحل المفضل دولاراما. هادو انا يعني شفتهم عجبوني قلت ناخذهم. كيجيو قال لك ب9 انواع الخضره فيهم لي زيبينار البروكلي الفلفله مطيشه زوينين البطاطا. تخيلوا معايا شحال دايرين دولارونز قولوا يمكن شي 9 دراهم بحال هكاك. شوف شحال فيهم كتجي بواطه عامره بهم
وكيجيو فرديين يعني باش زوينين. كتجبدي غير القياس اللي بغيتي، تقدري تعطيهم حتى لوليداتك هكا للمدرسه اللي كان كيعجبهم بحال هاد الكراكرز هادو المالحين. حنا غادي نرجعوا البسبوسه ديالنا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش كتجي غزاله. مهم في الاخر يعني منين عقدات الكريمه حاولت ندير لها واحد الزين هكا بسيط. تقدروا تخليوها يعني ديروا فواكه مثلا، حتى الفواكه يجيو زوينين. انا درت لها غير شويه البيستاش هكاك مهرمش وشويه ديال الوريدات وهكا لي دي ترونش الحامض باش تسمى راه ديال الحامض، واخا هي راه اللون ديالها باينه. المهم كتجي زويونه هكا حتى هي ان شاء الله. دوزو ندشنوها. ها نتوما كيفاش كتجي ديك البسبوسه ديالنا، تجي غزاله ومفتيه مع داك خلاص مع الحليب باش سقيناها. ونتمنى ان شاء الله يا ربي اقتراحاتي لهذا النهار هذا يكونوا عجبوكم. البسبوسه او الحاله ديالنا بالحامض وكذلك الشوربه ان شاء الله جربوهم بعينيكم مغمضين وردوا عليا الخبار. وبصحه فطوركم وتهلاو في راسكم. نتلاقى ان شاء الله كيف العاده في فيديوهات روتينات وشهوات جديده عما قريب. باي باي بسلام.